السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا التسجيل. اول حاجه كنعتذر على اللايف ما قديناش نكملوه لان لا كونيكسيون كانت ثقيله بزاف والتسجيل كيتقطع. دونك غادي نبدا لكم بلي برودوي اللي غادي نقدموا لكم في هذا التسجيل. عندنا حويقات ديال الحضور وعندنا دي زونسومبل خفاف ودي زونسومبل ديال شاك جور افيك دو كوليي، وكاين واحد المفاجآت. دونك غادي نبداو بهاد الحويقات. كاينين هادو فوالا، هادو اللي غنوريكم دابا كاملين نفس الثمن، كلهم كيديروا 2900 درهم، 2900 درهم، 58 ألف ريال، 290 أورو، هي 2290 أورو. كاينين هادو كاملين نفس الثمن. دونك كاين الموديل اللي كيتختلف. كاينين هادو فوالا صحيحين زوينين. الناس اللي كيعرفوني راه عارفين ملي كنقول لكم شي حاجه صحيحه يعني راه صحيحه، ماشي شي حاجه خفيفه. هادو فيهم بروموسيون كيف ما قلت لكم، هادو ب 2900 درهم كاملين. هاد لي موديل اللي غنوريكم وكاينين هادو. غنوريكم 5 د لي موديل، دابا دوزت 3 وهذا هما الرابعين. هذا او كاينين اخرين هما هادو كاملين اللي بينت لكم الثمن ديالهم نفس الثمن، 2900 درهم، 290 اورو، 58 ألف ريال. نتمنى يكونوا واضحين. فوالا هانتوما شوفوا المشد ديالهم، فوالا هما هادو من البعد. اوكي، هادو بالنسبه للحلقات. بالنسبه لي كوليي، نبداو بهاد الكوليي اللي خفيف. فوالا هانتوما كتشوفوه، سي ان كوليي مودرن فيه سلسله ديال الشوباغ صحيحه وفيرموار مزيان، ماشي من دوك الصغيورين. دونك هادو الحويلقات صغارين وخاتم مويا افيك اون بتيت غورميت. هذا كامل كيدير 120 ألف ريال، 6000 درهم، هي 600 أورو. 600 أورو، 6000 درهم، 120 ألف ريال. هذا وكاين عاوتاني هاد لونسومبل افيك براسلي، فيها لاشين شوباغ، فيها مارغوريت، فيها 1 2 3 4 5 6 7 ديال لي مارغوريت، والحويلقات فيهم 1 2 3 4 5 6 ديال لي مارغوريت. دونك ها هو هذا تا هو درنا له 6000 درهم معاهم هاد البغاسلي. فوالا لونسومبل كامله مع البغاسلي ب 6000 درهم. هذا كان كيدير 7500 درهم، دابا درنا له 6000 درهم. عاوتاني نعتذر لكم على اللايف، ما عرفتش المشكل الكونيكسيون مال هذا النهار. دونك ولكن حنا دابا درنا لكم هاد التسجيل. كاين عاوتاني هاد لونسومبل فيها لي بوكل طوالين شويه كيجيو روميين، او كاين الخاتم مويا افيك ان غرو براسلي زويون وصحيح، فيها دي بتيت بيير صغيورين بزاف لو فيغ و لو روج. هذا كيدير 9500 درهم، 190 ألف ريال، 950 أورو. وكاين عاوتاني هذا
تا هو فيه بغاسلي صحيح. فيه سنيسلة صحيحة وحلقات باينين وخاتم غادي مع لونسون. لا طاي ديالو مويان. هذا تا هو كامل. الثمن ديالو 170,000 ريال، 8500 ديال الدرهم. هذا ب 8500 درهم. نمرو الان جبت لكم هذا البغاسلي مع الخاتم ديالو. هذا ب 124,000 ريال. بغاسلي مغلف صحيح ومن اللور عريض. فوالا الخاتم عريض مغلف وصحيح. هادو بجوج ب124,000 ريال. دونك فيهم غوميز ديال 1700 درهم. هذا بما يخص البغاسلي مع الخاتم ديالو. وكاينين دي بتي زونسومبل تاع شاك جور. كاين هذا ب 4000 درهم، فيه سلسلة مفتولة، فيه حويلقات، فيه خاتم، فيه 4 1 2 3 4 5 ديال لي مارغوريت، والحلقات فيهم 3 والبودونتيف فيها 6. هذا كيدير 4000 درهم، هي 80,000 ريال، هي 400 اورو. كاين عاوتاني هذا فوالا، هذا نتوما باش تشوفو مزيان. هذا الثمن ديالو 4200، فيه سنيسلة شوبار، خاتم، حويلقات والعلاقة. هذا ب 4200 درهم، هي 84,000 ريال، هي 420 اورو. و لو troisième ensemble اللي جو vous propose هي هادي تاهي ديال شاك جور، ثمن مناسب، سنيسلة ماشي غليظة ماشي رقيقة، ديال شوبار، وعلاقة صحيحة زوينة، حويلقات زوينين صحاح، خاتم صحيح. هادو كاملين 3500 درهم. هادو كاملين ب 350 اورو، 70,000 ريال، 3500 درهم. جبت لكم جوج ديال العلاقات بلديين صحيحين. هادي الثمن ديالها 35، وكاين هادي الصغيرة ديالها كدير 29. دونك هادي 29 وهادي 35، حاجة صحيحة ومتينة. هادي ب29 وهادي ب35,000 ريال. دونك بالنسبة هادي اللي كنتو كتوصلوني عليها، ها هي اللي جبتها لكم، موديل جديد نوفو ديالها. كاين عندي هاد الوحيدة كتجي في العنق مضخمة، فيها قفل كبير، فوالا هاكا كتجي. هادي الثمن ديالها 9500 درهم، هادي 9500 درهم، 9500 درهم، 190,000 ريال. هادي 190,000 ريال. كتشوفو الموديل ديالها كي داير، كتجي على العنق طايرة. هادي 190,000 ريال، 950 اورو، 9500 درهم. وكاين هاد لو كوليي، هذا اوكازيون، هذا ديجا مستعمل. فوالا دوك الحجيرات متخافوش منهم، زيركو. انا نقربو لكم باش تشوفوهم صغيورين بزاف ومدفونين.
هذا كيدير 8000 درهم. وكاين هذا اللي بقى، هذا فيه الكوليي تاع هذا اوكازيون. فوالا هذا راه اوكازيون فيه كوليي مع الحويلقات ديالو. انا نلبسهم انا باش تشوفوهم. هذا شي حويجه زوينه وبونافير. هذا داير الثمن ديالو 8500 درهم، هو والحويلقات 170 ألف ريال. هذا 170 ألف ريال. هذا 170 ألف ريال. غنوريكم واحد لي 3 بغاسلي اللي جبت جداد، وغادي نوريكم شي حويجات كانوا الناس كومونداهم ديال لافي اللي فات وخباتهم منهم ابخي تراجعوا على الشرا ديالهم. كاينين هادو، كاينين 3 بلاصلي روميين، الثمن ديالهم 9900 درهم. وكاينين هادو الثمن ديالهم 8800 درهم. دونك هادو العراض 9900، كاينين هادو المويان 8800. دونك وكاينين عندي هادو اللي بقاو، هادو كانت واحد السيدة طالباهم لي. هادي درنا لها 4000 درهم دابا 80000 ريال. هادي دابا هي 4000 درهم، هادي راه اوكازيون بثمن جد مناسب. يمكن يلبسوها الرجال والعيالات. يمكن كي تلبسيها هنا كلها صفراء هكا، بغيتي تلبسيها كارتيي كتلبسيها هكا. فوالا دونك وعندي هاد لونسومبل اللي بقات هي التالية. انا نوريها لكم. هاد لونسومبل التالية هي اللي بقات. نتو وصيتوني عليها، جبتها لكم دابا بكوميط كبيره وزايده 300 درهم. كنا درنا داك السيمانه وحده ب 6000 درهم، دابا هادي ب 6300 درهم. ها هي هادي نفسها اللي كنا دوزنا، الاختلاف كاين غير في لا كوميط. جبنا لكم كوميط كبيره حيت طلبتوها لي. ها هي هادي. فوالا نتمنى الناس اللي كانوا طلبوها يكونوا يشوفوا هذا التسجيل هذا. هذه كامله بالكورميط بالخاتم بالحلقات والسلسله والعلاقه ب 6300 ديال الدرهم. هذه كامله ب 6300 درهم، 126 ألف ريال. هي 6000 هي 630 اورو 630 اورو. دونك شكرا على التتبع ديالكم. وشنو بغيت نقول لكم هو انه في اللايف الجاي ان شاء الله اللي غادي نديرو غادي تكون فيه واحد لا سوربريز، غادي نديرو فيه واحد المسابقه. دونك الا تبعتو وكانوا لي بارطاج بزاف في اللايف الجاي
غادي تكونوا غادي تفوزوا بزاف ديال الحوايج. دونك راني عاد كنوجد لكم شنو غادي يكون، وغادي نديروا اللايف ان شاء الله، ونتمنى كونيكسيون ما تخويش بينا بحال اليوم. دونك شكرا على التتبع ديالكم، ومرحبا بكم ان شاء الله في اللايف الجديد. وكاخر اشاره غادي نقول لكم ما تنساوش لاشين يوتيوب ديال بيجوتري احلام ميك ناس اور ميك اور. السلام عليكم.